الناس نحبهم ولو لا. اليوم احنا مجموعين سبعة اكرم رحمة الله على روحه، يسمعون اخوانه ابو رسول، عمي ماهر، ثامر، عامر، علي، ابراهيم، سجاد، اولاد عمه، اقربائه، الله يعينكم. وقال الحبيب مالي مالي بجوابكم وانا طريح جنادلا وترابي التراب محاسني فنسيتني ومنكم خلة الأحضان. هاي الصورة قدام عيونكم يا اخواني، قولوا لي لك رد بعد للدار لو نقطع الظل يا اخوي. خوي خوي احنا بايام الحسين، او هاي اول ليله واول يوم من محرم، قولوا لا بعد ايام الحسين يظل لوحده يفقد اخوانه واهله وعشيرته، مو لو لا. اذا فاقد لك اخو روح للعباس، روح للحسين، وصار بحاله خلاف العباس. ان شاء الله كل ما راح نقرا هديه الى امواتكم، الى من اجتمعنا من اجله. اريد اولاد عمه واقرباء اكرم اخواني يسمعوني. حسين وقف يم العباس، اخي وحزام ظهره على القاع. شلون حالكم؟ اسالكم بالله لما جاكم الخبر يا ابو فاضل ترى فقدين اخو خياي خياي خياي، يا ابو فاضل ترى فقدين اخو خياي خياي، خصوصا كل وقت ويا مثل ظل يا اخوي. والفقيد الفقيد الفقيد الفقد مثلك اخو يوم تحسن يا ابن امي. يا عمي سمعوا، وانا ابو رسول عبد السلام قعدت وسالفته وضحكت، مو لا عشان يطلع لكم بالموقف. وين الشباب؟ مو لا هاي السنه ما موجود وياكم. خوي انكسر ظهر الاخوه وطاح وطاح بيرق هاشم العالي على خدر النوب يا عباس بانت غلة الوالي. يا اخوي الموت في حالي يرصل بي شدد غالي. اسمع الحسين يقول قاعد يم العباس، قاعد على الكبه ما يتحمل خيه على القاع، شال راس العباس وخلاه بحضنه يسولف وياه، قال له اخوي انا وياك انا وياك الفرد معياك واثنين ما نغلب برايك يا اخوي. خويا يا اخوي اسد الخلتك ما اعرف شلون وكل ساعه عليك هاي اشتاق. خويا خويا صدق راح ضحكتك خويا وياي يستاهل تبكون. اي والله شاب بعمر الورد، اريد اشيكم مصيبه بعد اقوى منها.